السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو وتكونوا في اتم الصحه والاحوال ان شاء الله يا ربي. كيف ما دائما كنوعدكم بالجديد، واليوم وصفه تحت طلب واحد الاخت، وصفه لملء الفراغات. الناس اللي عندهم الفراغات في الامام ديال الجبهه ديالهم، هاد الوصفه هذه غادي تهنيكم من هذا المشكل هذا، غادي تهنيكم من مشكل ديال تساقط الشعر، كذلك من مشكل ديال الحكه اللي كتكون في الفروه ديال الراس اللي كتسبب لنا بالقشره. هاد المشاكل كامله غادي يعالجها لكم هاد البخاخ اللي كله مكونات طبيعيه 100%، كيف ما دائما كنعودكم وامنه. يعني طريقه اللي هي مجربه من عندي انا شخصيا، فانا دائما كنحاول انني نعتمدها. اول مكون كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي القرنفل، كيف ما كتعرفوا فالقرنفل معروف عند الجميع. كذلك عندي الورق الغار اللي هي ورقه الناموسه. هنا عندي السانوج او حبه البركه. هنا عندي البابونج والخزامه، وكيف ما كتعرفوا في الخزامه مطهره لفروه الراس. وهنا المكون الاخير اللي هو الازير. انا متواجد عندي هنا في الدار خديته طري، فمن الاحسن الا كان عندكم هكا طري تستعملوا هكايا. طريقه الاستعمال ديال هذه الوصفه هذه هي كالتالي. هاد المكونات البنات كاملين كيف ما كتشوفوا معايا راه موجودين عند العطار. غنحاول نخلي لكم كل اسم على حده باش هكا بالنسبه للاخوات اللي في الدول العربيه تكون يعني واضحه لهم، كل مكون يكون واضح لهم. بالنسبه لهاد الوصفه البنات صدقوني النتيجه ديالها كتبان من الاسبوع الاول عن تجربه شخصيه. فانا دائما كنحاول نطبق الوصفات عاد كنجربهم معكم، يعني شي حاجه اللي كتكون مجربه ونقول له فوالا هذه راه كتعطي نتيجه. الوغ حتى تنجربها على يعني بتجربتي الشخصيه، عاد كنحاول انني نتقاسمها معكم احبابي. كما كتشوفوا معايا هذه الوصفه مكوناتها كلها طبيعيه. كيف ما قلت لكم، اللي عندها مشكل ديال الفراغات في الراس ديالها، اللي عندها مشكل ديال الحكه، عندها مشكل تساقط، بزاف ديال المشاكل، هذه الوصفه غادي تحل لكم هذه المشاكل كامله. اول حاجه غادي ناخذوا واحد الاناء اللي غادي نوضعوا فيه هذه المكونات كامله. حاولوا تاخذوا واحد المقدار ديال ملعقه كبيره فقط، غادي تقدكم المده ديال 15 يوم كيف ما بقات لي انا الوصفه. غادي ناخذ ملعقه كبيره من البابونج، غزامه، حبه البركه او السانوج كيف ما كيتقال في المغرب، وعندنا هنايا القرنفل وورق الغار اللي هي ورقه سيدنا موسى. وغادي نوضع اخر مكون اللي هو ازير، انا وضعته هنايا طري. هاد المكونات كامله وضعتها في واحد الاناء اللي غادي نوضعه فوق النار بطبيعه الحال، ولكن قبل ذلك غادي ناخذ واحد الماء يكون ساخن، يعني يوصل لواحد الدرجه ديال الغليان. غادي نصبوا على هاد المكونات، ومن بعد عاد غادي نوضعوه فوق نار اللي تكون البنات مهيله. حاولوا انكم ما تجهدوش البوط عليها بزاف، خليو غير العافيه تكون مهيله على هاد المكونات باش كل مكون كيطلق داك المنافع اللي فيه. حنا الاهم من هاد الشيء كامل حنا بغينا داك الماء اللي غادي نستخرجوه من هاد كل المكونات. البنات بالنسبه انا للرائحه ديال هاد البخاخ، فالرائحه ديالو زكيه، يعني ريحه اللي هي زوينه ومستحبه. بالنسبه للاخوات اللي ما كيبغيوش الحلبه، ريحه الحلبه انا راه كنت كنضيف حتى الحلبه ولكن كتخلي واحد الريحه، يعني الا بغيتو تبقاو تخليو غير هاد المكونات والريحه كتبقى زوينه، فيمكن لكم انكم تكتفيوا فقط بهاد المكونات اللي وضعت هنايا. بغيتوا تزيدوا الحلبه كاضافه ضيفوها، ولكن الريحه ديالها راه غير مستحبه، يعني غادي تعطيكم واحد الريحه شويه خايبه. هذا ما كان البنات. دابا البنات ندوزو لطريقه استخدام هاد الوصفه، واللي هي اللي مهمه في هاد الوصفه هذه. اول حاجه البنات غادي ناخذوا واحد البخاخ، يعني واحد القرعه اللي فيها كيف ما كتشوفوا معايا كيف ما واضحه في الفيديو، وغادي نوضعوا فيها هاد الماء من بعد ما غادي نصفيوه. انا من بعد ما حيدت الاناء من فوق النار، فانا وضعته في واحد القرعه كيف ما كتشوفوا معايا ديال الزاج، ومحكمه تكون عندها واحد الغلاقه محكمه الاغلاق. فانا وضعت هاد المكونات كامله يعني بداك الشيء ديالو بالماء بكل شيء، وضعته في واحد القرعه ديال الزاج، وغادي نخليها ليله كامله حتى داك المكونات كاملين يطلقوا. من بعد لا غدت ليه بطبيعه الحال يكون واحد المكان اللي هو مظلم.
الا غدت ليها البنات غادي ناخذ داك الماء وغادي نصفيه وغادي نوضعوه في البخاخ كيف ما وريتكم، وغادي ندرش الفروه ديال الراس ديالي كل نهار البنات، كل نهار. يعني الشعر ديالكم يكون مغسول، وحاولوا انكم الا بغيتوا ديروا هذا العلاج هذا تبعوا غير الطرق اللي انا غادي ننصحكم بها. الا بغيتوا تستعملوا هذا العلاج حاولوا ما تدهنوش راسكم بالزيت نهائيا، يعني من بعد الشاور ديالكم من بعد ما كتدوشوا الشعر ديالكم ما يقيسوش الزيت نهائيا باش ما كتسدش المسام ديال الفروه ديال الراس. غادي ناخذوا هذا البخاخ اللي هو عباره عن ماء اللي مستخرج من هذه كل المكونات، غادي نبداو نرشوه كل نهار. كل نهار غادي نرشوا الفروه ديال الراس ديالنا، وغادي نستخدموا الاصابع ديالنا، وغادي نديروا واحد المساج اللي هو خفيف حتى تغلغل لنا جميع المكونات في الفروه ديال الراس. صدقوني البنات هاد الوصفه الا استخدمتوها بهاد الطريقه اللي انا دابا قلت لكم، ويعني طبقتوا هاد الشيء بالحرف، فغادي تحصلوا على نتيجه في اسبوع الاول. غادي تلاحظوا ان الشعر ديالكم ولا كتيف، يعني غادي تولي عندكم الخلفه بالنسبه اللي كتعاني من الفراغ يعني في الجبهه ديالها. فانا الشعر ديالي الحمد لله قوي، ولكن عندي مشكل واحد اللي هو عندي القدام ديال الشعر ديالي شويه هارب اللور، يعني عندي شويه خفيف مقارنه مع الشعر ديالي من اللور. الشعر من اللور عندي تبارك الله كتيف، ولكن القدام عندي شويه خاوي. فانا كنستخدم عفوا هاد الوصفه هذه، وعطاتني نتيجه زوينه بزاف، وحبيت انني نتقاسمها معكم مادام دائما انا كنتقاسم معكم الحوايج اللي هما زوينين وكيعطيوني نتيجه. كيف ما قلت لكم الاسبوع الاول غادي تلاحظوا الفرق، ولكن بهالطريقه اللي انا نصحتكم بها، يعني تحاولوا تبعدوا على الزيوت في هذه الفتره اللي غادي ديروا هاد التريتمون هذه، او هاد المعالجه اللي غادي تعالجوا بها شعركم. يعني من بعد ما كتدوشوا الشعر ديالكم ما كدهنوش بالزيت، وكتبقى تستخدموا كل نهار هذا البخاخ على الشعر. حاولوا الا كنتوا في الدار تستخدموه صباح وعشيه، فما الضروري رشي شعرك مزيان وديري لي واحد المساج وخلي شعرك مهوي. حاولي انك ما تزمتيش، ما ديريش شي فولار ولا شي حاجه، خلي الشعر ديالك يعني يضربوا الهواء. هذا ما كان البنات، كانت هذه الطريقه ديال الاستخدام اللي كنستخدمها واللي عطاتني نتيجه. كنحاول انني ما نطولش عليكم، ولكن كنبغي نديطايي لكم بالحرف باش هكا تكونوا فاهمين كيفاش تستخدموا هذه الوصفه هذه. كانت هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تعجبكم وتلقى استحسانكم وتحل بعض المشاكل ديال بعض الاخوات. وهنا غادي نخليكم، وما تنساونيش البنات من لي لايك ولي كومونتير زوينين ديالكم، وغادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو